المقاتل قويدر عبد الممني ابن مدينة أحفير المغترب في الديار الفرنسية يعود إلى المغرب في مهمة خاصة. شاءت الأقدار أن يشرف على تأثير المنتخب الإيفواري وأن يقيم معسكراً في بلده الأصلي، لكن بلون آخر. في مركز بورغون للرياضات يقضي قويدر رفقة عناصر منتخب الكوديفوار أوقاتاً تجمع بين التحضير البدني والتقني والنفسي. ومع صباح كل يوم يحكي لمقاتليه علاقته بالوطن. في هذا الفضاء الرياضي يستحضر قويدر علاقته بالقتال التي بدأت بهجرة الوالدين من أجل لقمة عيش. 1960 مشينا لفرنسا، عشنا تما، درنا الرياضة تما. أول مرة درت جودو دو سانتور نوار دوزيام دان دو جودو، بعد دخلت لا بوكس فرونسيز غراند ارجون دوزيام دوغري شامبيون دو فرانس لا بوكس فرونسيز. درنا الكاراتيه سانتور مارون دو كاراتيه، بعد درت لا بوكس انجليز، بعد درت لو كاتش سيتي باش نلعبوا ونربحوا شويه الفلوس نديروا سبيكتاكل في لي فيت فورين في هذاك الشيء. ومن بعد درت لا بوكس انجليز. كي جات لو مويتاي لا بوكس تايلانديز في لي 75 في فرنسا، روجي باشي المدرب ديالي دار واحد مظاهره في العام 77 1977 دار المظاهره، دار انقاله ومشيت شفت هذاك القاله. المدرب ديالي روبير باتيورا دار في لا بوكس فرونسيز ضارب مع واحد الهولندي بريمان، اندري بريمان، ضارب معاه خسر. شفت المدرب ديالي خسر في هذاك الشيء، قلت ما يمكنش هذا الشيء قوي على لا بوكس فرونسيز، انا ندخل للمويتاي. دخلت للمويتاي والحمد لله. شكون قال قويدر خارج من فاميليا ضعيفه وفي الخارج عندنا ليه، وضربت في لو مويتاي ودرت 3 المرات الشامبيونات دو فرانس، 3 مرات الشامبيونات دوروب، مره واحده الشامبيونات دو موند في هونغ كونغ عام 82، والاول المغربي اللي لعب في راجا دامنون ستاديوم. في تايلاند كاين 2 ستاديوم، كان لو لومبوني ولو راجا دامنون ستاديوم. انا لعبت فيه في 82، خسرت 82 ورجعت ونجحت في دوزيام فوا في راجا دامنون ستاديوم. حليت الصاله ديالي في نونتير، لا فيل ديالنا تاع لا فيل ديالنا تاع نونتير 92 لا ريجيون تاع باريزيان. حليت لا صال ديالي، فوت لي ديبلوم ديالي، ديبلوم ديتا، عندي دوزيام دوغري ديبلوم ديتا عندي، وتكلفت بلا فيديراسيون فرونسيز دو مويتاي. كنت انا لونترينور سيليكسيونور اي لونترينور دو ليكيب دو فرانس، لونترينور سيليكسيونور دو ليكيب دو فرانس. كنت نخرجهم لا تايلاند يلعبوا، نخرجهم البوديناغ يلعبوا. من بعد اتصلت هنا بلا فيديراسيون رويال ماروكان، عرفوني. كنت نتكلف المغاربه اللي خارجين في الخارج، المغاربه اللي عندنا خارجين في الخارج في المغرب في فرنسا، ندير لهم علاقه بين لا فيديراسيون ديالنا رويال ماروكان مع الهلالي عبد الكريم وهذاك الشيء. كاع الحصول نشكرهم بزاف، كانوا دايرين في واحد لا كونفيونس، عاطيني واحد لا كونفيونس بلي نخدم مع المغاربه ديالنا في الخارج ونجيبهم هنايا يلعبوا في المغرب ديالنا ويخرجوا على برا. انا بروفيسيونيل، عندي الدبلوم تاع ايدوكاتور سبورتيف دي زانفون اون ديفيكولتي، الدراري اللي قاصحين على برا نتكلف بهم، وعندنا جمعيه ونساعد مع الدراري الصغار هكذا وداك الشيء. وهذا ولد الكوت ديفوار كان عاد جا من كوت ديفوار، جا قاصح جا واعر ما يصنتش. دابا هذا الولد هو طلع مزيان في الملاكمه التايلانديه، طالع مزيان، دا شامبيونات دو فرانس ودا شامبيونات انترناسيونال، مشي لتايلاند يلعبوا داك الشيء. هو من لا كوت ديفوار، جات المساعده ديال بين لا كوت ديفوار، سمعوا بالدري طالع مزيان في لا كوت ديفوار، وهما صحابي لا كوت ديفوار هضروا معايا وقالوا لي قودر بغيناك دير لنا دي تي ان، بغيناك تجي تدرب لنا التلاميذ ديالنا في تايلاند. قلت لهم اوكي نجي. دي الدري ديالي تما عندهم لا كوت ديفوار ابيجون، لعب نجح في الكالا ديالهم، وما شافوا باللي في المستوى لا تكنيك مزيانه وهذاك الشيء، هما قالوا لي قودر بغيناك تكون لونترينور de l'équipe nationale ديالنا. On est des vieux amis, on se connaît depuis 1982, donc vous voyez que ça ne date pas d'aujourd'hui. On était dans des disciplines différentes à l'époque. Et moi, en tant que devenu président de la Fédération ivoirienne de Muay Thai, je n'ai plus le droit de coacher
Voilà, il nous fallait quelqu'un pour nous aider, pour nous seconder, pour nous assister, pour assister l'équipe de Côte d'Ivoire dans la préparation. Et donc j'ai pensé à Kuder, qui est mon ami, et il a bien voulu, il a accepté mon invitation, et depuis quelques années, il est avec nous comme directeur technique, il assiste l'équipe de Côte d'Ivoire au niveau international. Les résultats sont là. Déjà, on était ensemble l'année dernière à Kazan, en Russie. On a eu une médaille de bronze, bon, mais les résultats sont là, il est avec nous. لا يمر يوم في هذا المعسكر دون أن يعقد كويدر لقاءً تقنياً مع عناصر الفريق الوطني الإيفواري بحضور المسؤولين. الاجتماع يعتبر فرصة لتقييم الأداء الفردي لكل مقاتل ولحظة لرفع المعنويات. والمرة لافريك الشامبيون هذا يكون في المغرب، إن شاء الله غادي تكون لو 17 لو 16 إلى لو 17 إن شاء الله تكون في قنيطرة هذه الملاكمة أفريقية. وأنا جبت التلاميذ، جبت 10 تاع التلاميذ تاع لا كوت ديفوار، دريه وتسعه الدراري، 9 دراري ودريه غادي تلعب ان شاء الله في دو 16 و 17 في المغرب في قنيطره. دونك نشكر لا فيدراسيون انترناسيونال ونشكر لا فيدراسيون رويال ماروكان اللي دارت هذا، نظمت لنا هذا الشيء وجبنا لا كوت ديفوار. وانا مغربي جايب مع لا كوت ديفوار، مالغي ربحناهم في الكره غادي لا كوت ديفوار تربح في لا بوكس. C'est une très grande aventure زوينة. C'est une sensation extraordinaire مع هاد لي زيفواريان. أنا مغربي هما إيفواريان وأنا معاهم في الأصل في بلادي وندافع عليهم على العلم ديالهم، ومعاهم هما وخوتي مغاربه صحابي اللي غادي واقيلا نكون ضدهم في كوان رين كوان روج وكوان بلو، غادي نكون ضدهم. سيتي اون تري غروند افونتور، غادي نكون ضدهم بالمحبه تاع الرياضه ديالنا، ماشي ضدهم في الكفاح ولا في شي حاجه. الرياضه ديالنا والمحبه ديال الرياضه ديالي اللي تجري ليا في الدم ديالي باش نعطيها لهاد ليفواريان ليزافريكان. في نادي إنرجيك بالدار البيضاء يخصص الإطار التقني المغربي لمقاتليه فرصا للاحتكاك مع المغاربة ويبعث فيهم روح التنافس مع أبطال لمواي تاي. Un mot, ça va être difficile à choisir, mais Kuder Abdelmounien est un grand pionnier du Muay Thai mondialement. Et franchement, ça nous fait plaisir de l'avoir à nos côtés, la Côte d'Ivoire. Parce que c'est un homme qui est tellement grand qu'on a le plaisir et ça nous fait chaud au cœur de l'avoir avec nous. Il nous a appris à développer, à travailler sagement, sans trop crier, à travailler avec application et avec respect. Il nous a appris énormément. Et bien beaucoup de choses d'autres encore. Mais ce qu'il nous a appris là nous a permis d'avancer encore plus longuement dans le Muay Thai et de bien développer surtout. Travaillez, réfléchissez, respectez-vous et surtout ne lâchez pas. Ne lâchez pas. C'est un grand homme qui nous a inculqué beaucoup de choses. أغلب مكونات المنتخب الإيفواري تجد متعة في الاستفادة من الخبرة الميدانية التي راكمها عبد الممني، ولا تتردد في الكشف عن الفائدة التي يجنيها كل عنصر من كل حصة تدريبية. J'ai connu Arjan Kuder à Abidjan. Il était venu déjà nous apporter une première assistance pour aller au championnat mondial en Suède. Et vraiment, il nous a apporté, vraiment, depuis qu'il est là, notre niveau est vraiment monté. Sur tous les plans, autant au niveau des athlètes que nous au niveau des encadreurs. Nous avons beaucoup appris et vraiment, ça nous a permis vraiment d'évoluer. Toute l'équipe, ça nous a apporté et le Muay Thai a vraiment progressé grâce à lui dans notre pays. Et aujourd'hui, internationalement, il encadre actuellement un de nos gars dans l'équipe nationale, qui est Issouf Binaté. Et partout dans le monde, ils vont et ils gagnent plein de médailles partout, au Max Muay Thai, au Glory, partout. طاقم برنامج مقاتلون رافق المنتخب الإيفواري في الموعد الكبير وحل بالقاعة المغطاة لحي السكينية لمواكبة بطولة إفريقيا للمواي تاي ومواكبة تدبير عبد الممني للمواجهات الرسمية. بالنسبة لي أنا كانت مفاجأة باش يكون السي قوادر على رأس الإدارة التقنية ديال إفريقيا ديال الكوت ديفوار بالقارة الإفريقية.
لان السي قوادر كما كنت انا كنعرف لمده سنوات شغل مدير تقني في المنتخب الفرنسي، ولكن منين جيت نفكر مزيان لقيته بانه هو ديما كيدير السوسيال، دونك هو جا لافريك على قبل السوسيال، قال لك انا نعاون لي زافريكان نعاون المغاربه. عييت من الخدمه بالمقابل، حيت هو لا كارير ديالو دوزها كلها بروفيسيونيل بالفلوس دي تي ان ديال ليكيب ناسيونال ديال فرنسا. زعما شاف انسان اللي شاف العالم كامل وعاش مع جميع الطبقات، مع الفقراء مع الاغنياء. زعما جاتني في الاخر فاش جيت نشوف جاتني عاديه جدا هذا الانسان بهذا القلب الكبير باش يخدم في ساحل العاج في كوت ديفوار. لفن القتال قيمه الروحية والتقنية، لذا يحرص قويدر على تذكير مقاتليه بفلسفة العراق، ويدعوهم قبل وبعد كل مواجهة إلى ضبط النفس والتعامل مع هذا النوع الرياضي كفلسفة حياة لا كقتال يفضي إلى الفوز أو الخسارة. وصايا المدير التقني المغربي لعناصر المنتخب تحاول أن تلغي الجانب المادي وتعطي للروح مكانته في الحلبة أو خارجها. Le boxeur, ce qu'on appelle le nakmoué, le boxeur, en Muay Thai, on appelle ça le nakmoué. Le nakmoué, il faut qu'il soit très très fort mentalement, physiquement, préparé. Il faut qu'il soit comme un guerrier. Un guerrier, comme un samouraï, respectueux, qui va, il écoute son professeur, il écoute son entraîneur, et il y va quand il va. Il faut qu'il s'entraîne, il se lève de bonne heure. Il y a beaucoup de sacrifices. Il y a beaucoup de sacrifices. Pas beaucoup d'argent, 0, double 0. Il n'y a pas d'argent. On ne peut pas dire je vais gagner de l'argent avec le Muay Thai. Nous, on donne, on ne gagne pas l'argent. Je me transforme sur le ring, pas de cadeau. Mais quand j'ai fini, le respect. Je vais voir mon coin, le coin est neutre, j'embrasse mon adversaire, je salue les coachs et tout se passe dans la loyauté et le respect.